السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. الولاد طلبوا مني يروحوا يشتروا ميلك شيك، قلت لهم لا، احنا هنعمله في البيت. طب يا ماما هيطلع حلو زي اللي بره؟ قلت لهم واحلى كمان. والقصة على فكرة مش ان هو احلى، لو على احلى بس اخليهم يشتروا من بره واريح نفسي، يعني انا جايه اصيف. القصة ان الظروف اللي احنا فيها دي احنا عايزين الانضف، وطبعا ده الاحلى والانضف. يلا بينا بقى نشوف الطريقة ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجة هنحضر الكريم شانتيه. هنحتاج نص كوباية من بودرة الكريم شانتيه، وهنا استخدمت دريم كريم شانتيه دريم. اخدت نص كوباية من بودرة الكريم شانتيه وعليها كوباية الا ربع من المية الساقعة، بس مش متلجة، مية ساقعة قوي. بس انتوا عارفين انا بحب بودرة الكريم شانتيه الخام، بتبقى احسن، لكن ما جبتش معايا وانا جاية فاستخدمت المحلى العادي. وعلى فكرة يا بنات انا كنت عاملة الفيديو بالصوت عادي، بس لما جيت سمعته لقيت ان الصوت بعيد قوي، فحذفت الصوت الاصلي وضفت صوت جديد علشان الطريقه تكون واضحه معاكم. بضربهم مع بعض اقل من دقيقتين لحد ما يتماسكوا كويس ويديني بوز البطه اللي انتوا شايفينه ده. كده تمام، شايفين بسم الله ما شاء الله، متماسك جدا وزي الفل. بصي بقى، المفروض نجيب كيس الحلواني علشان نحط فيه الكريمه بتاعتنا، لكن انا نسيت اجيب وانا جايه كيس الحلواني، فحطيت الكريمه في كيس من اكياس التلاجة وربطتها وشلتها في الفريزر لحد ما اجهز الخطوه التانية. الجو حر ومش عايزين الكريم شانتيه يسيح. ويلا بينا على الخطوه التانية. شايفين علب الايس كريم الصغيره دي؟ العلبه هتعمل لك كوبايه. متاح عندك العلب الصغيره او العلبه الكبيره، وطبعا الافضل ان انت تعمليه في البيت. وانا عامله معاكم اكتر من طريقه للايس كريم. هنحتاج علبه صغيره من الايس كريم عشان نعمل كوبايه، وهنضيف على العلبه دي كوبايه من الحليب، والحليب طبعا يكون ساقع. بص، هو انا كل ما ابص للكاميرا والاقي نفسي مكشره اضحك. هو انا مش مكشره يا بنات، القصه ان انا بركز، يعني انا كده مركزه، انا مش مكشره والله. والمفروض دلوقتي ننزل بمعلقه صغيره من الكاكاو الخام او معلقه كبيره من الكاكاو المحلى، بس انا ما كانش عندي كاكاو فحطيت معلقه كبيره من صوص الشوكولاته، ونمكسهم مع بعض كويس، نضربهم كويس مع بعض. وكده خلاص الميلك شيك بقى جاهز معانا بالشوكولاته. هنجيب بقى الكوبايات اللي هنقدم فيها الميلك شيك وهننزل عليها كده بشكل عشوائي بخطوط من صوص الشوكولاته عشان يكون نفس شكل الجاهز. وعايزه اقول لكم الطعم طبعا احلى. ونصب ميلك شيك الشوكولاته في الكوبايات. شايفين القوام عامل ازاي؟ وريحته تجنن، وبسم الله ما شاء الله طعمه ملوش حل. ونضيف الكريم شانتيه من فوق الوش بشكل حلزوني رايح جاي كده. شايفين الجمال والتماسك؟ يا سيدي شكل هرمي كده. ويا سلام بقى على رشة من الشوكولاتة المبشورة أو أي نوع مكسرات أو فارماسي، واقفلي الغطا وحطي الشاليمو. وفعلا ميلك شيك جاهز بقى ولا مش جاهز؟ اللي يشوفه يقول ايه؟ جاهز، واحلى وافخم من الجاهز كمان. غسلت الكبه كويس علشان الطعم التاني هيكون بالفانيليا. على فكره المفروض كل ده يتعمل في الخلاط اصلا، بس الخلاط بتاعي هنا مكسور فاستخدمت الكب. وعلشان نعمل ميلك شيك الفانيليا هنحتاج معلقتين كبار من ايس كريم الفانيليا، وعليهم كوبايه كبيره من الحليب الساقع، وعليهم كيس فانيليا او ربع معلقه صغيره من الفانيليا البودر او معلقه صغيره من الفانيليا السائله. وهنخلط كل دول مع بعض. بصوا برضو لما بصيت لنفسي لقيت نفسي مكشره، قعدت اضحك ازاي انا ليه مكشره كده. بصوا مركزه قوي. نجيب الكوبايات وننزل بخطوط عشوائيه من صوص الشوكولاته عشان تديني الشكل الجميل ده، ونصب ميلك شيك الفانيليا. هنا الريحه كانت عجباني قوي. على فكره انا من عشاق الشوكولاته، لكن بعشق ميلك شيك الفانيليا اكتر من الشوكولاته، مش عارفه ليه. وضفت الكريم شانتيه من فوق الوش، ورشيت رشه من السبرينجلز الالوان. السبرينجلز الالوان مع اللون الابيض بيكون هايل، بيكون حلو قوي. برضو سبرينجلز الشوكولاته بيكون حلو، بس انا بحس الالوان دي بتدي بهجه كده. شايفين بسم الله ما شاء الله؟ بتدي كده احساس بالبهجه والحيويه. وعلى فكره دي الكوبايه المفضله لقلبي، ميلك شيك الفانيليا مع رشه السبرينجلز الملون، جباره. شايفين الجمال بسم الله ما شاء الله؟ مفيش احلى ولا اسهل ولا انضف من كده. جربيها واعمليها لحبايبك وان شاء الله تبهرك. ويا رب وصفتي النهارده تكون عجبتكم، وان شاء الله تجربوها وتبهركم. والى اللقاء في وصفات جايه كتير قوي ان شاء الله. وكنتم مع سارة سمير.